خويا من السكان ديال المدينة القديمة. وديكلاراو لينا باش نهار الجمعة نخرجوا حوايجنا ويريبوا لينا، ما عطينا ورقة، ما مطالعين في ال système، ما عارفين بالله الكرا غادي يجوا الناس يكروا، كلشي طالبين الغلا، كلشي دايرين الغلا، ما كاينش فين. 900 الفرانك يلا شهرين، الا كريتي بها شهرين لاباس عليك، وفين غتمشي؟ وانتم كتشوفوا الا كنتوا صحابه وكتشوفوا جوج جرده ديال مولاي يوسف وفيها الناس ناعسين، ديال درب بن حماد فيها الناس ناعسين تما في الليل. هذا ماشي معقول، هذه ماشي دولة. السي الحاج باش كطالبوا دابا؟ كنطالبوا مهله والسكن، السكن غير تبادل، عطينا نعطوكم عطونا، والله يستاهل عليكم. بيعها بكثر، بيعها بالمناير، بيعها باش ما بغيتو، دبروا راسكم. حنا عطونا غير فين نسكنوا وانتم المخزن ديروا اللي بغيتو. صافي هذا هو. في دارو 60 عام 100 عام سير الزنقة، ما يمكنش. عطيونا ونمشيو في حالاتنا وريبو. هادشي اللي كاين اخويا، هادشي اللي كاين. اللي بغيت نقول هو بان هنا بنادم جاو علموهم على 3 ايام 4 ايام قالوا لهم غنجي نريبوكم. اللي بالنسبة للمدينة لداخل اللي كيقولوا لهم كيخليهم يريبوا على عام. ديروا لنا شي حل. راه الحسن الثاني قال لك الا ريبتي ليه، الحسن الثاني الله يرحمه قال لك الا ريبتي ليه اعطيه ما حاله، ماشي تريب ليه وتخرجوا الزنقة بولادو وبخوتو. راه حشومه، راه عيب وعار. حنا غير عطاونا غير الاستفادة ديالنا ونمشيو بحالاتنا، حنا مزيان ما بقى عندنا ما نديرو فيها، غنمشيو. علاش؟ ما عطاونا والو، ما كاينش مولا، خذوا الجمعة يلا اليوم الحد ما عطاوناش مولا. شي حاجة وكيفاش هادشي راه ما فهمناش. واش هادشي ظلم تعدو؟ شنو هو هادشي؟ حقرتونا زعما، حنا pauvres، ما يمكنش اخويا، حنا ما نخرجوش، ريبوا عنا ديورنا، حنا ولادنا ما عندناش فين نقريوهم، ما عندناش فين نسكنوا، ما عندناش فين نديروا حوايجنا، كلشي على الله، راه الخدمة على الله، السكنة على الله، كلشي على الله. انا اخي قال لك السبعة خاصة، كي غنديروا حنا ولادنا نتلاحوا الشارع، انا خدامه، كي غندير للدراري هادو، كي غندير غنخلي الدراري في الشارع باش نمشي نخدم، كي غنديروا على هاد الاحوال هادي؟ حنا ولاد الشعب، حنا ماشي ضد، حنا هذا كلشي الاختيار ديال هادشي كلشي، حنا ماشي ضد هادشي. يعطونا فين نسكنوا ويعطونا مهله باش نحيدوا حوايجاتنا، حنا معاهم، ماشي ما يمكن. انا جيت بوحدي، انا والمراة، ما معايا حتى ولد، وليداتي والدين هنا، تزوجوا هنا، ساكنين هنا، كلشي. شنو هو؟ شحال من عام؟ 69 69 انا ساكن هنا. كاين الناس اللي مشاو جيران اللهم اغفر لهم، بقاو وليداتهم، كاين اللي باقي. هذا والله يكثر خيركم، حنا يسمعوا الناس المسؤولين ويحترمونا ويحترم. حسبي الله ونعم الوكيل. واحد هذا اللي دوا معاك راه خويا، ولكن باش يجيو يقولوا لي دير الهدم، وواحد عندنا مسطي مريض ومعوق، فين غادي نمشيو؟ ديروا معنا حل، وهذيك الساعة ريبوا اللي بغيتو، حنا عطونا فين نكونوا، وهذيك الساعة ريبوا، ما كاين حتى مشكل. راه ما يمكنش تجريو عندنا للزنقه وحكا بغينا نريبو، لا هذا طالع في ال système، هذا ما طالعش. اش التخربيق هذا؟ هذا راه هو التخربيق، وهادي راه حقره، هادي حقره، ما يمكنش. حنا ولادنا فينا اللحوم نطوحوا فين؟ حنا ولادنا تيقراو في هذيك المدرسة لهيه، في هاد المخازن، كاين اللي تيقرا في بن شومرت، فين نديهم؟ القايد تيقول لك نعطيك ورقة، او الدراري تيقراو تعطيني ورقة، حول سجل خربق، مشى لهم العام. خويا ديروا معنا حل، الله يرحم لكم الوالدين، عطيونا نسكنوا، ولا عطيونا اجل، عطيونا ورقة، عطيونا شي حاجة باش نعرفوا راسنا، راه حتى حنا مع المدة راه غنستافدوا، ماشي سير الزنقة، راه ما يمكنش. واش واحد في دارو 60 عام 100 عام؟ بغيت سيدنا هادشي يشوف واش كيشوفوا ولا ما تشوفوش، الله يخلي لنا سيدنا، ولكن كاينين اللي كيخربقوا. واش عارف هادشي ولا ما عارفش هادشي؟ واش واحد يدو كاع طيبة بالفخر بالشمر، وريهم ليه بالشيشه وما عندنا تاع شليله. والله راه كيشوف، الله راه كيشوف. عيد لينا حل، يخرجوا خويا من دار ويدخلوه لدار. من القانون هذا، من الدستور، من البرلمان، راه حسبي الله ونعم الوكيل. واو الحق اللي داروا مع الناس الاولين يديروا معنا حنا، ما نجوعوناش، ما ضربوناش على محاور سعيد، لعبوا العار حنا اللي ما حيدناش من القانون. وانا وكاين اللي ما عندوش حتى ليلة والله العظيم، وجاو الضو الجمعة من حق هذا. حنا خويا من السكان ديال المدينة القديمة، جاو علمونا هاد السيمانة هادي. حنا يلا كيف ما كتشوف يلا الدراري دخلوا المدرسة، يلا قيدناهم، جاو علمونا في رمشه عين اسبوع، قال لك نجيو تخويو بالقوة، ما كاينش، ما عطينا لا استفاده لا حتى شي حاجة، لا باش تكري فين غدي الدراري صغار. انا عندي جوج وليدات، عايشه انا امي خويا، ثلاثة العائلات في الدار، كيفاش غنمشيو؟ فين غنمشيو؟ فين غنديو هاد الحوايج؟ انا با عنده مات عنده 67 عام في ديك الدار، انا جدودي كانوا تما، نجيو نتلاحوا هكاك، الدار ما عندهاش قيمة، سيمانه نخرجوا نخويو، ما كاين لا استفاده لا حتى شي حاجة. علاش هاد الحقره وعلاش هاد الظلم؟ عاش سيدنا والله يخلي لنا سيدنا، وكنطلبوا من هاد الناس هادو يجيبوا من حالنا، راه عيب وعار، راه حشومه نتلاحوا نتشردوا، راه المدينة كاملة راه لا اله الا الله، راه الناس واحد راه مات مسكينه بالفقصه، راه عيب راه عار، والدراري يلاه تقيدوا في المدرسة، كي غنديروا؟ وديروا معنا حل. حنا ماشي ضد هذا الشيء هذا، حنا غير عطيونا غير الاستفادة ديالنا ونمشيو بحالاتنا، حنا مزيان، ما بقى عندنا ما نديرو فيها، غنمشيو. علاش؟ حنا كبرنا في المدينة القديمة وكبر عندنا وليداتنا، جاو علمونا باش نخرجوا، ما عندناش فين غادي نمشيو، يديروا معنا حنا ما باغيين والو. عاش سيدنا، بغيناهم يخرجونا يسكنونا، ما كنطلبوا حتى حاجة من غير حقنا، خرجتونا تسكنونا، ماشي تشردونا نعسوا في الزنقة، وحنا الاولى والاخرى راه عاش سيدنا، راه ما غنخرجوش، يجيو يقتلونا يردمونا تحت الردم. السلام عليكم اخويا، انا عدوزتي مستافده، وانا ما استافدتش، انا عدوزتي بلاتي اختي نهضر، انا عدوزتي مستافده وانا ما استافدتش، عدوزتي ولوسي خرجوا غادي وانا غنخرج انا ولادي في الشارع. هنا كاينه دارنا، دار الوالدين، واحد جوج خوتي ما مجوجينش، واحد مريض نفساني والاخر كيخدم مسكينه في القهاوي، حنا كنتعاونوا معاه. ودابا جاو قالوا لي تخوي، وهادي قالوا لي على الاجراءات، هو باقي ما دافعش ال dossier، مشى للمقاطعه، هضر معاه المقدم واش يدير ريخور والقيد، قالوا لي سني على هاد الورقة، هو مسكين ما قاري ما والو، سني على داك الورقة. دابا قالوا لي انت لا ما نعطوكش الدار، ما مستافدينش، وحنا قال لي القيد خاصك تحيد ورثه زيدون، على حنا مجموعين درنا ليه التنازل بان حنا ما بغينا والو، وانا استفدت هادي عام باقي ما خديت، ما مشيتش لداري حيت ما عنديش فلوس ال notaire وهذاك الشيء، راني كريت، ولكن هنا دارنا خصهم ما يضيعوش داك الوليدات.